بسبب البلد ده الليلة نكدت حاجاتي كلها تحت السودان. لبست التوب ولبست الدقة بتاعتي والفدوة. دخلت في الدور من أول جديد. أنا طولت شديد ما لبست توب. اهلا يا احلى بنات في الكون، ازيكم؟ اتمنى تكونوا بخير وصحه وبعافيه. انا الليله مبسوطه جدا وفخوره جدا ومعتزه جدا انه اقدم لكم باليت كنداكا. باليت تعكس الثقافه السودانيه، الحضاره السودانيه، وكل حاجه عندنا جميله. الباليت وصلتني في باكيت جولد حلو جدا جدا. من برا خدت اللوجو بتاعها رين بيوتي. بعد كده في كيس بتاع تول حلو، جواه في حاجات بتبرق كده، حاجات الزينة دي، وثانك يو ليتر. دي كنداقة بقى، دي الباليت. شوفوا الباكج بتاعها حلو كيف، الرسمة اللي قاعدة برا الافريكان ليديز ديل، روعة روعة بجد. دي الباليت من جوا. شوفوا الدرجات بتاعت الالوان خرافية كيف، حلوة جدا. فيها شيمرز والماتس، فيها جليترز بيخطفوا العين، وفيها بلو عامل كونتراست غريب جوا الباليت. شوفوا الأسامي بتاعت الألوان، ألوان الشادوهات: أمانيتور، صندلوت، سكر. شوفوا الحنة، شوفوا سودان، شوفوا اللون ترتر ده ترتر، تاجوج، أماني ريناس، كركديه، كرمة، حضارة كرمة والكوش، الماس، والأبانوس، صحارى، نبتة، وتوتي، وجمال توتي، والذهب اللي بيلمع، والنيل ولون النيل العامل كونتراست بجد روعة. الإخراج بتاع الألوان كلها في الباليت خرافي جدا جدا جدا. فما تأخر عليكم، يلا نعمل بيها لوك. بالإلف 16 اورز كامو كونسيلر هأعمل بيه بيز لجفوني. هأبدأ باللون ده اللي هو أماني تور. هعمل اللون ده على جفني كامل. هاخد نبتة هأعمله في منطقة الكريس. هأدمج بفرشة دي الطرف الخارجي للون. وده اقسم بالله كده كفاية. بجد استعمل شنو، كل لون بينادي فيك اكتر من التاني. هاخد كركديه. انا اللون ده عاجبني، يعني اللون ده ما طبيعي، ف همشي عليه. شوفوا قوة اللون في البرش. اللون very dense، قوي.
اللون بيندمج بسهولة خرافية رغم انه لون داكن جدا. شوفوا الكركديه ده كركديه. رايكم برهابة اللون شنو؟ رهيب. عايزة ادخل كش على اللوك ده. شوفوا الرهابة. I'm speechless. هارجع لكركديه عشان اعمل له بلند مع ده بس الاطراف. هنمشي بقى تعيشوا معايا الذهب. شوفوا ذهب فظيع اللي بيبرق. شوفوه طلع معايا في الفرشة كيف. شايفينه؟ هعمل بيز لانه هو جليتر صريح وهاخده مباشرة. شايفين اللون؟ فيه كواليتي بتاعت بلندبيليتي، يعني انك تدمج ما طبيعي. هاخد حنة واعمله تحت عيني باين عليني مبسوطة جدا. تحته هعمل سودان. دلوقتي هاخد كركديه ذاته بفرشة صغيرة كده. عايزة اشيل تاني من سودان اغمق بيه بس الاطراف هنا التلت الاخير من العين. انا حبيتني، يعني انا حبيتني شديد، حبيتني وحبيت شكلي وحبيت الالوان، حبيت اي حاجة. انا انتهيت من الباليت، خلينا نمشي خطوة تانية ونجيها راجعين. هعمل من لوريال لاش بارادايس. هركب الرموش دي، هركبهم اوف كاميرا وارجع لكم في فيديو جميل عن تركيب الرموش. هخلي لكم اللينك بتاعه هنا. وركبت الرموش، منتظرة اللازق بتاع الرموش ينشف عشان اعمل بس شوية ايلاينر كده من فوق. هارجع للكنداكة تاني. عايزة اخد من ساندل وود. هو ساندل وود ده لوك لحاله اصلا ان شاء الله. هارجع اظبط الكحل شويه بالكحل ده من لاستنج دراما ميبلين. بعد كده بالبن ايلاينر بتاع شيجلام اللي هو شكله كده. كده خلصت اللوك اللي استخدمت فيه باليت كنداكا. اتمنى يكون اللوك عجبكم. انا عجبني بطريقة فوق الوصف وفوق الخيال. باليت رائعة. الباليت الوانها قوية، ورغم ان الوانها قوية البلندبيليتي بتاعتها فظيعة وسهلة جدا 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 جدا. الافكار بتاعت اللوكات فيها كتيرة كتيرة كتيرة. انا غايته غالبا اعمل لكم لوك تاني ان شاء الله او ثالث ورابع يمكن كتير. المهم في افكار بتاعت لوكات كتيرة ممكن تطلعي منها. في لوكات يومية، في لوكات سهرة، في لوكات باليت خرافة. congratulations for الباليت. مبروك
مبروك مبروك مبروك، وعقبال ما نشوف منك كمية بتاعت باليتات وكمية بتاعت منتجات يا رب العالمين. ويب سايت ريم بيوتي حيكون موجود تحت في صندوق الوصف، تقدروا تطلبوا منه اونلاين. البلاد اللي ممكن يشحن لها دلوقتي موجودة برضو في الويب سايت كل المعلومات. واتمنى انه اللوك بتاع الليلة يكون عجبكم. لو عجبكم اللوك وعجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك وتشتركوا في القناة في المربع الأحمر بتاع الاشتراك، وجنبه في جرس بتضغطوه على أساس كل ما ينزل لي فيديو تجيكم به نوتيفيكيشن. أتمنى ألاقيكم في فيديو تاني. باي.